لا، الصبر صعب، مش حاجة سهلة أبدا. الصبر محتاج قدرة تحمل نفسية وعقلية، والأهم حكمة، ومش أي حد بيقدر عليه. مش أسهل حاجة إن احنا نقول للناس ببرود ما تصبر، وأي كأن الشخص ده روبوت مش إنسان بيحس. الإنسان طول حياته بيعدي بتجارب وابتلاءات فيها فقد وخسارة وخذلان وناس وحشة وغيره من تجارب صعبة، والإنسان يا عيني بيكون غلبان ومش فاهم الحاجات دي بتحصل ليه وإيه الحكمة من وراها، والناس تفضل تقول له اصبر وكأنه زرار بندوس عليه فنصبر. كنت بحكي عن سورة الكهف ونعم ربنا علينا من وراها، وإنها عظة لينا عشان نتعلم الصبر ونعرف حكمة ربنا منها. بس جالي سؤال من واحدة قرأت كلامي: نصبر ازاي؟ ربنا ذكر في كتابه الحكيم: وكيف نصبر على ما لم نحط به خبرا. فضلت افكر في كلامها، يعني ازاي تصبر على كلام ما تعرفوش لا ظاهره ولا باطنه ولا عرفت المقصود منه؟ وده اللي بيحصل معانا يوميا في مواقف كتير. الإجابة كانت موجودة في سورة الشورى، بتقول: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. يعني الصبر ده من أشد وأصعب الأمور اللي ممكن يعملها الإنسان. فيعني ارفقوا على الناس شوية في المواساة، واسمعوا شكواهم ومتاعبهم، خلوهم يفضفضوا ويطلعوا اللي مكتوم في صدورهم وطبطبوا عليهم. عشان كده ربنا قال: لنجزينهم بما صبروا، ما قالش بما صلوا. ده دليل على صعوبة احتمال الصبر وجزاء ربنا للصابرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.